خارجة نهار 8 مارس من أجل الكرامة، من أجل العدالة، من أجل المساواة، لإشراك المرأة المغربية في بناء المجتمع المغربي. الحقرة المرأة، الحقرة ليك وليا. Le 8 مارس غنخرجوا كاملين باش نناديو بالمساواة. باعتباري مرأة مغربية معطلة خارجة نهار 8 مارس للمطالبة بالتشغيل، بالكرامة، بالعدالة الاجتماعية، للمطالبة بالمساواة. مسيرة 8 مارس هي مسيرة لكل الشعب المغربي من أجل ضمان الحقوق الديمقراطية وحقوق الإنسان والمواطنة الكاملة. نهارا قنغ كيجن نهار تاريخي، خصنا نجاو السيد رئيس الحكومة يتحكم في مغارين، خصنا نشارك بفعاليه كي الحركة حركة المساواة والديمقراطية. خارجه نهار 8 مارس باش ندير يدي في يد المراة المغربية، كنطالبوا بالمساواة والديمقراطية. هذه 3 سنين في اتجاه 4 سنين المغاربة كلهم صادقوا على واحد الوثيقة دستورية ديال 2011 اللي كتجعل المناصفه بين النساء وبين الرجال، لكن الى حدود الساعة مازال المغاربة ما عرفوش التطبيق ديال هذه الوثيقة المتعلقة بالمناصفه. لذلك فانا غادي نشارك في مسيره ديال 8 مارس 2015. نقني نرى نفغ السن 8 مارس نطلب سيزر فانخ اسن 8 مارس يا اس نرى اديري نغرخ نطلب سن قديت ديمقراطيت. مسيرة 8 مارس هي مسيرة من أجل رفع الميز ضد المرأة ومن أجل المساواة ديال المواطنين المغاربة كلهم. هي مسيرة اللي كتقول لا للعنف ضد المرأة، لا لاغتصاب القاصرات باسم الزواج، لا لإهانة المرأة واعتبارها دون مستوى الرجل. هي مسيرة اللي غتجعل المرأة تقوم بالدور ديالها في الدولة، في المجتمع وفي كل المرافق، وتبان بأنها إنسان بحالها بحال الرجل. غنشارك إن شاء الله في المسيرة ديال 8 مارس من أجل تفعيل المساواة والديمقراطية في البلاد ديالنا، من أجل المساواة ما بين الفتاة والفتى، المرأة والرجل في البلاد ديالنا. الشبيبات الحزبية مدعوة للمشاركة في مسيرة الديمقراطية والمساواة، لأنه الحركة النسائية جزء أساسي من الحركة الديمقراطية، ولأن التراجعات الحقوقية التي في بلادنا تفرض تعبئة شبابية من أجل الدفاع عن حقوق المرأة المغربية ومن أجل الدفاع عن الديمقراطية. كشبيبات حزبية مطالبين باش نساندوا أخواتنا، نساندوا المرأة المغربية بالأساس في مسيرتها اليوم 8 مارس، مسيرة المساواة والديمقراطية. احنا خارجين في مسيرة 8 مارس كنساء المغرب من أجل المساواة والديمقراطية، من أجل انتزاع حقوقنا المغتصبة. احنا خارجين في مسيرة 8 مارس باش نقولوا بأننا احنا رحنا متواجدين. خارجين من البادية والمدينة باش نضمنوا تكافؤ الفرص والمساواة. نهار 8 مارس موعدنا.